السلام عليكم خوتي، انا ما كنتم وحيتم وجدتم مباشرة من La Chapelle مع الشبيبه. السلام عليكم خالد. السلام عليكم عمي صالح، واش راك؟ ان شاء الله تكون لاباس. ça fait longtemps غيبتي علينا، ça fait 2 mois انا كونتاكتيو فيك. انا جيت. غدوه العشيه، غدوه العشيه. bon انا في La Chapelle مع خوتنا لهنا، مغاربة توانسه، من وهران، من عنابه، من Alger، من انا جايكم، انا جايكم، الله يبارك. انا هنا خويا، ça fait plaisir والله، الحمد لله، رحمه ربي، انا مع الخدمه. تعيطوا للدار؟ contact ديما مع الدار، مع la famille، مع الحباب، مع ولاد الحومه. façon انا هنا مع الاولاد، الحمد لله، الناس تخدم، الناس marcher منا، الناس هاي تبوبش منا، الناس تخدم، الناس اللي عندها الوقت تخدم، الحمد لله. الحال شباب، الدنيا بدات تتربع لهنا، رانا كيما حب ربي. صاي انا مع الحباب لهنا كيما تشوفوا الولاد تاوعنا لهنا. السلام عليكم عمي صالح، واش راك؟ لاباس؟ راك مليح؟ والله غير الحمد لله. هذه مدة وحنا نحوسوا عليك، ما نتلاقاو بك، ما تلاقيناش بك. دائما نشوفوا les vidéos تاعك عمي صالح. انا نقول نباسي ال bonjour كاع ولاية بليده وموزايا وكاع الناس اللي يعرفوني وبابا ويما وكاع l'Algérie ان شاء الله. السلام، 48 ولايه. السلام عليكم الناس الغربة وعمي صالح spécial. هيا السلام عليكم عمي صالح. انا حشام. السلام عليكم عمي صالح، صباح البس. تحشموش. ça va عمي صالح، لاباس؟ الحمد لله، واش راك؟ لاباس؟ والله ça va، الحمد لله. راكم نشوفوك، خاوتك يشوفوك، جيرانك، واش تقول؟ سلم عليهم كل، سلم على ولاد quartier، ناس عنابه، ناس الغربه، انا معاها وحده وحده. خواوه. اه خاوه خاوه. خاوه، عيشوا الغربة اللي لازم تخاووا، ترزوا بعضكم. من البلاد. ربي يحفظكم ان شاء الله. هيا روح روح، ناس نموا فينا في البلاد، قال لكم تعاركوا. مع بعضكم. مع بعضنا، غير كرشني ما شفتهاش برك، ناس بداو ينموا. تاع بلاطو، تاع بلاطو. جايين جايين. السلام عليكم عمي صالح. جماعة النقاس. والله الحمد لله عمي صالح، رانا في La Chapelle مع les anciens، مع الحباب عنابه خويا، مع ناس من ناس عنابه، ناس من على famille. رانا معاهم يا خويا، رانا معاها ان شاء الله يا ربي، وان شاء الله دعوة الوالدين ان شاء الله تلحقنا هنايا، رانا معاها ان شاء الله. راك مع خالد، راك مع خالد يا مع هشام. ايوا ان شاء الله. مع خونا هشام. ربي يحفظكم ان شاء الله. واش تقولوا؟ راكم معاهم، متهلا فيكم. هكذا. احنا خوا مع بعضنا، سلم على الدار، سلم على la famille، سلم على ناس عنابه، باتشيكا اخويا، سلم على باتشيكا اخويا. واحنا قريب ان شاء الله فرج ربي، ورياض رياض الحدايدي. هكذا. الله في بعضاكم، واحنا هنا bien، رانا خاوه الحمد لله يا رب. ربي واحد قلوب ان شاء الله. يعيشك ان شاء الله. عمي صالح، حبيت نوصل واحد ال message بركه. قاعد راك تشوف الفال. حبيت نوصل واحد ال message بركة عمي صالح. كاين ناس قاعد تشوف الفيديو تاعك، كاين ناس قاعد تقول اللي قاعدين يكتبوا في les commentaires. donc كاين ناس تحضر هنا يقول لك الغربه، الناس اللي قاعدة تجي الغربه، الغربة مش ملاحة، ما كان تجي، والبلاد خير من هنا. نشوف واحد les commentaires، الناس قاعدة تكتب، ناس واحد تكتب يقول لك اخويا انت كي عدت في الغربة عدت تهضر كيما هكا، كون جدي في البلاد. يا خويا اللي حاب يجي للغربه فرنسا، فرنسا فرنسا ماهيش تاعنا، ماناش تاع فرنسا، حنا ماناش des Français، حنا des Algériens 100%. جينا هنا كل واحد مكتوب وكل واحد قسمه. كاين ناس فرج عليها ربي وسهل عليها ربي، كاين ناس مازال. حنا نقولوا اللي فرج عليها ربي وسهل عليها ربي يقدر يعاون، ان شاء الله يعاون الناس، واللي مازال ما فرجش عليه ربي ان شاء الله فرج عليه ربي. فهمتني؟ ان شاء الله. والدنيا دي ما نديو منها والو، الدنيا دي فيها الموت. دوك العبد مش راح يرقد اليوم، شوف ربي راح ينوض غدا ولا لا. façon راك شفت حكاية حكينا هذيك النهار انا وياك، وبعثت لك les photos ونعت لك. المهم واحد القضية، ربي يرحمه مسكين. الله يرحمه ويوسع عليه، السيد صغير مات في بطن ربي هكا، ما على باليش انا. façon نقولوا احنا ربي يحنن القلوب على بعضها. امين ان شاء الله. واحد كيحب يعاون، واحد لكن يحب يعاون يعاون، واحد يحب يعاون يعاون. وش راح نقول لك؟ اللي غلطنا معاه ان شاء الله يسامحنا ان شاء الله يا ربي، واللي غلطنا في حقه ان شاء الله يسامحنا ان شاء الله يا ربي، واللي غلط معانا خويا مسامح. الدنيا دي يا خويا ما نديو منها، ما راح شوف، ما راح نخلدوا فيها، ما راح قارون بدراهمه، قارون بدراهمه وما نفعوهش. donc حنا نوصل message للناس برك اللي قاعدة تهضر، اللي قاعد يقول لك انتم راكم في الغربة راكم تهضروا علينا، حنا في البلاد. يا خويا اللي حاب يجي لفرنسا مرحبا به، حنا ما هي تاعنا فرنسا، ما على اسمنا حنا فرنسا، ما ولدينا des Français، ما عندنا nationalité française، حنا عندنا passeport اخضر، on est les Algériens خويا، جنسية جزائرية. فهمت؟ اللي حاب يجي يطونطي la chance، كل واحد ومكتوبه. اللي حاب يجي ويشوف يتميزر اخويا. الغربة هذه بنزيد نوصل حاجة، message نزيد نقول مليحة، jamais تجي بالساهل. الناس اللي هنا اللي تشوف فيهم لهنا. اللي قاعدين يهبطوا البلاد لاباس عليهم وعندهم دراهم، donc كل واحد ربي يسهلها كيما نقولوا حنا chacun fait sa vie. كاين ناس خدمت بالحلال الله يعاونهم، كاين ناس خلطت في الحرام الله يعاونهم الله يسهل. حنا ما نجوجيوش الناس، كل واحد وظروفه، كل واحد وكيفاش قسمه، فهمتيني؟ اللي بناها بالحلال ربي يكمل له، واللي بناها بالحرام ربي ان شاء الله يسهل له وربي يغفر له ان شاء الله. بينه وبين مولاه، بينه وبين مولاه. وشي هو بكا الحاجة، الناس هنا قاعدة دارت صوارد، والناس قاعدة تواغد، والناس قاعدة t'avancer. اي c'est pas facile والله، ماهي سهلة، ماشي سهلة. اي la vie هنا ماهيش سهلة وماهيش سهلة، il faut que تسوفري تساكريفي باه تلحق le point اللي تحبوا انت. ربي يقدركم ان شاء الله بخير ان شاء الله. مشني وانا مشني شوف نزيد نقول message، مشني قاعد نقول للناس زعما ما تجيوش يا خويا، اللي يحب يجي شوف يشوف خير. لا كان ركبت في فلوكه وجيت لهنا او قسمك او لهنا، ولا كان سهل عليك ربي يعطوك فيزا وجيت لهنا او قسمك هنا، واذا عاودوا ردوا قسمك. ولذا جيت لهنا ناس ياسر نعرفهم انا لهنا، ولاد حومتي هنا 9 سنين فرنسا عاودوا عطوا l'expulsion، تما نقولوا الله يحسن العون وربي يقدرهم ان شاء الله. وكاين اللي رجعوهم راهم عايشين خير من هنا، عايشين خير من هنا، حواسين كاين اللي هبطوا لبلادهم في بلادهم لاباس عليهم في ان شاء الله belle vie. Donc نقولوا اللي حاب يجي مرحبا به اخويا، يجي يشوف، يجي حاب يطونتي la chance تاعو، بالك قسموا لهنا ما تشوفش كل واحد 1 2 3. صحيتو صحيتو، ربي يعيشك عمي صالح. كيف لي يا جماعة عندنا طلع على 48 ولاية اخويا. صحيتو صحيتو، السلام عليكم.